أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يمحق الله الربا ويربي الصدقات. يمحق الله الربا ربا ويربي الصدقات. يمحق الله الربا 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 ويربي الصدقات. والله لا يحب كل كفار أثيم. والله لا يحب كل كفار أثيم. والله لا يحب كل كفار أثيم. والله لا يحب كل كل كفار. لا يحب كل. والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم. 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 ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. وذروا ما بقي من الربا إن كنتم
مؤمنين وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. وذروا ما بقي من الربا ما بقي وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين من الربا إن كنتم. من الربا إن كنتم مؤمنين ठीक है, अब दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم يمحق الله الربا ويربي الصدقات. يمحق الله الربا ويربي الصدقات ويربي पढ़ना है. يمحق الله الربا ويربي الصدقات. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. والله لا يحب كل كفار أثيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم. وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين